السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا بخاخة زي ما حضراتكم شايفين اهيت. ركبوا القلب بتاعه في البخاخة التانية اهيت. أول حاجة فكينا الموتور اهون، دي البخاخة شغالة اهيت، ايديا شغالة اهي، ادي الموتور اهوت، اديها الراس اهيت اهون. الاسمنت القلب اهوت زي ما حضراتكم شايفين اهون، ادي الاسمنت اهوت. اسمك ايه؟ بس يطلع الحجر ده اشتغل بس انت بس يطلع الجاي. ده من فوق البطارية ركبوها في التانية اهيت. طول وصور ووضح كده. بنقول البخاخة القديمة اهيت حاجتها من تحت اهيت في التانك الجديد اهوت. أول حاجة ده بنفك اهوت براحتنا اهوت. هذا هو بنفك الزرار بتاع الشحن اهوت، أول زرار اهون. هذا القلب بتاعها من تحت اهيت، دوت التلاتة اللي فكنا ركبنا اهوت زي ما حضراتكم شايفين اهون. هذا بنفك بس فيها الشاحن اهيت، ده زرار السرعة اهوت زي ما حضراتكم شايفين اهو بنفكه اهون. ده بنفك البطارية، ادي فكينا البطارية اهي، ده وصلتين هما. ده فكينا البطارية اهيت من القديمة مركبة في الجديدة اهيت. ده بنفك الزرار اللي بشغل بالركابين اهون، ده بالركابين اهوت زي ما حضراتكم شايفين. اهو كده ركبناه اهون، ده ركبناه اهوت. نركب زرار السرعة برضك، ده بنركب زرار السرعة اهون. كده ركبنا زرار السرعة وركبنا الشاحن وركبنا الزرار، هو زرار السرعة بنشتغل فيه اهون. وادي البطاريات اللي ركبوها اهي، دي البطارية بنوصلها للسلوك اهي. ادي اللمبة اللي في القديم اهي في الجديد اهي زي ما حضراتكم شايفين اهيت. وديت البخاخة اهي، اهو بنركبه كده، اهو بنركبه الموتور اهون. عليكم ورحمة الله. معانا الموتور موجود من جوه اهوت، هنفكه اهوت مع حضراتكم ونشوفوا ايه اللي مسدود اهون. أول حاجة بنفك المسامير، كده اهوت بنفك المسامير بالراحة اهيت. وروك السد جاي منين دلوقتي.
كده كده فاضل مسمار بس اهوت، وهنفك الطبقة اللي قدام ديت اهيت، هوريها لكم برضك. ادي اول حاجة بنفكها هنوريكم الوساخة من تحت اهيت. دي بتبقى فيها وشاشتين، واحدة لفوق وواحدة لتحت. ادي بنفكها براحة اهيت، كده فكيناها اهي. ادي السيستم التاني جوا اهي. ادي الرواسب اللي بتطلعها من جوا، لازم حضراتكم شايفين اسمنت اهوت من جوا، اسمنت اهوت. ادي ولا اسمنت من جوا اهو. ادي الرواسب اللي فيه كلها اهي. ادي بنفكم المسامير التانية اهي برضه اهي.